مش عشان خاطر ربنا، ولكن عشان خاطر الناس تتفرج عليا. طب افرض انا بعمله عشان خاطر ربنا، وكمان يعني من جوايا كده حابه انه الناس يعني ايه، يعني تبقى شايفيني وانا بعمل العمل ده، حبط العمل. حبط، يعني مفيش ثواب، مفيش ثواب. زائد ان هو كمان ايه، كبيره من الكبائر. ليه؟ عشان ربنا بيعلمنا ان احنا نخلص ليه، ان انا اكون مخلصه، ان انا اكون مخلصه لرب العالمين، مش ان انا اكون، معلش انا اسفه بس عشان الصوت بيروح، مش ان انا اكون بعمل ده عشان الناس تتفرج عليا، او عشان انا مريض نفسي فنفسي ان انا اخد عدد مشاهدات، او الناس تقول لي، او الناس تمن عليا وتيجي تقول لي انت عارفه دي معروفه جدا، دي بتطلع صدقات كتير، انت عارفه دي صوامه، انت عارفه دي صوتها تحفه وهي بتصلي. طب ده حرام؟